مع الأسف يعني كانت الانتخابات سيئة، كان أكثر مخرجاتها سيئة. الناس أيضا شهوتهم للحكم باينة، شهوتهم للنفوذ باينة. يا أخي شاهدنا نواب يعني غزوا الوزارات وغزوا كل شيء. شوف، ودبسوا الوزارات ودبسوا الدولة بموظفين ما يشتغلوا ولا يداوموا. وزير الإعلام اليوم يقول 5500 موظف زايد. ها تفضل. 5500. الكويتية ايش دمرها؟ نعم. موظفين حتى مع أجهزة الأمن. الكويتية حتى كذا. هاك اليوم لما اقتحموا وش اسمه المطافي، منهم اللي اقتحموه؟ اللي ما يداومون، اللي ما يداومون. لما يجي ويقول لهم انكم بتداومون اقتحموا هذا. يعني هل محكمتهم الشهر الجاي؟